ديال خوكم دريس المغربي، قدموا لكم بالصحة والراحة والعافية وطول العمر ان شاء الله باذن الله. في هاد العواشر تنتمنى لكم السعادة والفرح ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم غادي نقدم واحد الطويجين، داكشي اللي عندي غادي نقدم به ان شاء الله باذن الله. وكاين تابعوا معايا باش تشوفوا السر كي داير. ها هو الطاجين، ها الطويجين. دابا الطويجين راه خاوي، ما فيه والو. ها انا كاينني، خليكم معايا. دابا راه كاين طويجين اخر عاوتاني، ولكني شنو كاين اخر عاوتاني؟ وخليكم. جبنا الطاجين وحلينا الطاجين. من ما حلينا الطاجين جبنا واحد الفخيض، يا سلام، حطيناه مزيان وقديناه وغسلناه مزيان. من غسلناه جبنا واحد الحامضه، قطعنا واحد الحامضه، عصرنا عليه حامضه مزيان وخليناه يترقد مزيان على حقه وطريقه. هاد الفخيض ديال الدجاج خليناه يترقد. مشينا جبنا جميع انواع الخضار منقيه ومقاده ومعدله، وما نساوش الثومه والبصله الخضاريه. قطعنا البصله ديالنا في الطاجين، ستفنا الطاجين ديالنا. مشينا جبنا التوابل وما نساوش الزيت، وخلطنا داكشي وقاديناه بالمعلقه. سقينا الطاجين ديالنا على البصله كما تتشوفوا. الطاجين مشينا حطيناه فوق العافيه. الفخيط ديالنا بحال تقريبا بحال حمرناه، حنا درنا عليه التوابل مزيان، وها البوطه شعلناها. خلينا الطاجين ديالنا يتقلى مزيان. على ما يتقلى الطاجين ديالنا نمشيو نقادو الخضرة ونخليو الطويجين ديالنا يتقلى مزيان. حنا بدينا دابا تنستفو الخضرة فوق الفخذ ديالنا. حطينا جميع الخضار وما نساوش الجنباله في هاد الوقيته زوينه. هانتوما كما تتشوفوا الشكل ديال الطاجين مستف على حقه وطريقه، وكاينه شوية ديال التماره ولكن ما تيهمش. جبنا واحد شوية ديال الشيفرول، قطعنا له واحد شوية تما باش غادي نديرو له واحد اللعيبة تما. شنو هي ديك اللعيبه؟ هي الحامض المصير. شوفوا تستيفه، ضربوا لي على تستيفه وضربوا لي على الجنباله، الجنباله الجنباله. شوفوا ضربوا لي على تستيفه، تبارك الله على مول الطواجن. زعما هاد مولين الطواجن راه تيضربوا تماره باش يحطوا لنا الطاجين. حطينا الكاس ديالنا فوق الطاجين وحلينا الطاجين ديالنا باش نسقيو الطاجين ديالنا بالكاس ديال العنبه ديالنا، وحطينا الطاجين مستف على حقه وطريق. الطاجين ديالنا ها هو تيخرج البخار من ديك العيبه. ديك العيبه هي كلشي اخوتي العزاز. دابا غادي نشوفوا الطاجين ديالنا واش طاب، خليكم معنا. ها انتم هزو نشوفوا الطويجين دي. اي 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 اي، مبقاش تيبان بالبخار، طاب على حقه وطريقه. والله الا تيخاسم. وريان وريان، اشو كي جاك ريان؟ قول لي قول لي قول لي قول لي يا ريان، قول قول قول. الناس راه شهيتيهم. شهيناهم، مرحبا بهم. والله الا مرحبا بهم، اللي جاي ياكل مرحبا به، علاش لا؟ والله الا راه تيخاسم. خليكم معنا تنشوفوا شنو غادي نزيدو. دابا غادي نزوقوه بهاد الزيتون اخوتي العزاز. هانتوما كما تتشوفوا. ايوا هادشي اللي عطا الله اخوتي العزاز. شكرا لكم ومرحبا بكم كاملين الخوت العزاز الغاليين. وصلات المرحلة ديال الطاجين، تذوق، بسم الله. هذه ديالكم المتابعين. باب تيخاسم تيخاسم تيخاسم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله, بسم الله. هادشي يا سلام، من نقول لكم يا سلام هي تيقوني، لحقاش هادشي هاد اليدين هما اللي داروه، راه هاد اليدين هما اللي صغبوا هاد الطويجين هذا، وغادي ياكلوا هاد الفم هذا مع الحباب والصحاب والوليدات. شكرا لكم. وكي دايرة؟ واش شفنا هاد القزبور هنا ومعدنوس؟ واش كنت تقردي هنا شي حاجة؟ واقيلا هي شي حريره marocaine. ايه. ها. الحريره المغربيه. مغربيه. مغربيه، يا سلام. يا سلام، ايوا لاله مرحبا، واللي جا مرحبا، ياك؟ اللي جا مرحبا. مرحبا وزيد لقدام. مرحبا وزيد لقدام سيدي. وبالقراده، يا سلام. وياه، انت كتشوف، حنا باقيين سيدي عندنا ديك القراده. ديك القراده ديال شحال شحال هادي. هادي. دابا انت خاصك واقيلا تدقي عليا، خاصك ال hachoir. وخدمي يا لاله، خدمي. كيدير اخويا 200 درهم. لا لا لا، انا عندي خاصني هذا ديال 260. بديتي بالحمص لاله، هو الاول. ضروري. ها. ضروري بصح. يلا كثري كثري الحمص، راه الحمد لله كاين الخير. الحريره غادا تطلع لاله ميرا. باش ما تجيش حار، ملحه. هذه البصله كنحكها. بصله وحده؟ اه، غير بصله. زوينه خضاريه. ايوا. هذه البصله راه ماشي الملح. واحد النقيطه ديال الزيت. الزيت هي على قد الحال. اه، شويه بس. الحريره درت ليها الماء باش نسد عليها. الكوكوت فوق العافيه، هانا باديه دور ومطيشه تطيب وكرافس عندنا باش ندورو حريرتنا، الطحين باش ندورو الحريره ديالنا، والمخلط الطحين والماء ونخويو حريرتنا ونبقاو ندورو الحريره ديالنا هاك. دابا مطيشه اللي طابت لينا وفي الحكاكه حكيناها، مطيشه في الحريره، نحك مطيشه وزدنا الشعريه في الحريره، ما نسيناش كرافسنا، وبالقصبور دورنا حريرتنا، وها حريرتنا وجدناها على حقها وطريقها وعيشة سالات. وزينا شوية ندوقو حريرتنا في زلافتنا، وذقنا حريرتنا وبصحتنا وراحتنا، وتنتوما الله يبصحتكم وراحتكم هاد الشهر ديال رمضان. لزاز، انا بعدا تشهيت البقوله ومشيت حيدتها بيديا، وحنا تنقردوها نتوما قدامكم، ولكن لي هاد البقوله هادي ان شاء الله باذن الله تشهيتها، الريوق ديالي طاحوا من شفت هذيك المره في ذاك الواد، ولكن ملي مشيت حيدتها برجليا وبيديا، انتم غادي تعرفوا شنو غادي نقادو بها ان شاء الله. العويشه ديالي ها هي غادا بالبقوله ديالنا. شوفوا التكرات، شوفوا التكرات، شوفوا التكرات، شوفوا اليديدات، ضربوا لي على اليديدات، ياك؟ ها هاد اليديدات هما اللي فيهم البنه. ناري، شوفوا شوفوا التكرات، شوفوا سير. هادي راه بقوله مشيت برجليا وبيديا باش جبتها لينا، باش نعرف مين غادي تدوز ليا هاد البقوله. عويشه، واقيلا هادي طريه. اييه. ها؟ اييه راجلي العزيز. ها. غسلناها مزيان. اياه. زيد باش غسلتيها؟ بتيد وجافيل؟ اي وشنو؟ راه البقوله هادي يا لاله واش؟ غسلتها مزيان. ها. وصافي، عطيتها الماء مزيان. عطيتيها الماء مزيان على حقها وطريقها. اديتيها. كادي. ولكن شوف شوف كي تتقرب، شوفوا كي تتقرب، شوفوا كي تتقرب، تبارك الله، والله الا طريه. الا قلت لكم طريه راه طريه. والله تنشهيكم، نقولك بالله راكم ما تشهيتهاش، انا راه ما نمشيش برجليا ونجيبها ليا. الله الله، شوفوا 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 شوفوا، ضربوا لي على يدياتي، كلشي على اليدين. الله الله، ها انتم، ها العرام الاول، ها العرام الثاني، ها العرام الثالث، ها الرابع، ها الخامس. تبارك الله، اللهم بارك وزد في ذلك. والقراده هنا خدامه، وهنا قربناها، وهنا حطيناها، هنا حطينا ديالنا. شوفوا تبارك الله، اللهم بارك، شوف شوف شوفوا الكوكوت عمرات. ها شوفوا، ضربوا لي ضربوا لي على دوك الحمرين الحمرين الحمرين. واللي تتشهى تسمح لنا، واللي تتوحم تسمح لينا. دابا غمينا نساليوها الخوت العزاز الغاليين، عاد شوفوا التشرموله ديالها وشوفوا على حقها وطريقها. ضربوا لي ضربوا، شوف شوف النقا النقا النقا. يولي عنده هاد اليدينات غادي يعطيو البنه، كلشي على اليدين. سعدات اللي عنده هاد اليدين، هذا راه يتهلا، غادي يتهلا في مولاي السلطان، تبارك الله. دابا غنحطو الثومه ونديرو التشرموله للبقوله ان شاء الله. دابا غنعصرو الحامض. دابا غنديرو الربيع قزبط، شويه الزعفران، شويه البزار، ها هو البزار، شويه ديال التحميره. شويه ديال القزبر مطحون، ديال الملح، دابا شويه ديال الزيت، دابا غنحركو هاد المقادير هادو بحال هكا تندمجو مزيان ونديروهم يتشحروا فوق البوطه. ودابا حطيناها فوق النار باش نشحروا هاد المقادير ديال البقوله ان شاء الله، الشرموله ديال البقوله. من بعد تشوفوها معنا طايبه وغنخلطوها ان شاء الله. ها هي خليناها تتشحر مزيان الساعه، نرجعو معاكم باش تشوفوا. دابا ها هي كتشحر الشرموله ديالنا، ها هي كتشحر، الريحه طالعه يا سلام ديال الحامض الثومه والربيع، يا سلام يا سلام. لا مزيانه ريحتها كتشهي، ريحتها يا سلام، الشرموله يا سلام. هنايا البقوله ديالنا من بعد ما طابت درتها في الكوكوط ودرت لها شويه الماء، طابت كنمعسها شويه يهبط داك الماء، وغادي نديرها مع الشرموله ان شاء الله. ها هي البقوله ديالنا تبارك الله شفتوا كي ولات، ها هي طابت طابت. ها هي البقوله ديالنا تبارك الله طابت. ها هي البقوله ديالنا تبارك الله، نديروها هنا في الشرموله ونخلطو بحال هكذا. ها هي البقوله تبارك الله، هانتوما خلطوها مع الشرموله ديالنا وناكلوها بالثومه، شويه الحامض ها هو نزيدو هنايا هكا، واخا درتو في الاول ولكن بغيت نزيد شويه. هانتوما تبارك الله البقوله جات يا سلام، ريحتها يا سلام على الكلام. ايوا دابا غادي ندوقو البقوله ديالنا، شوفوا كي جات ونعطيوها التنقيط. بسم الله وتوكلنا على الله. شوفوا بسم الله توكلنا على الله. الله يعطيني الصحة، الله يعطيني الصحة وصافي، والله يعطي الصحة اللي داروها، والله يعطي الصحة اللي ضرب عليها تمارة، والله يعطي الصحة اللي نقاها، والله يعطي الصحة اللي نقاها وجات على حقها وطريقها. نوضوا تسحروا عاو صحة فطوركم. يا سلام يا وتخرج الكوكوت وزلافه والقرعه د الماء وتفطر وتسحر والشتا تطيح عليك، راه خاصك تكون ولد الشعب. عمروا المغرف ديالنا نخويوه في الزلافه ديالنا، وها زلافتي عمرات والطوبيس هو جا. جربوا هاد الطريقه من خوكم دريس المغربي. انت تشرب الحريره وانت غادي في ال chantier، راه مزيانه باش تهبط شي شويه باش تبقى. ها انت بسم الله. باش الحريره تهبط، فهمتوا؟ الحريره تهبط مع راسها. واش حنا تنشربوا الحريره ونعسوا؟ لا، باش نصليو ان شاء الله الفجر ديالنا، وراه حنا ديما تنصليو الفجر ديالنا الخوت العزيز الخالي. شكرا، شكرا لكم. جربوا هاد الطريقه هذه الحريره هذه. والله الا حريره ديال بصح، نقول الله حريره نيت مع الشتيوه وغادي في الطريق وانت تشرب الحريره ديالك وانت تتسحر. يا سلام، تتسحر سحور سحور سحور. والطوموبيل جايه، الا بغات تشرب الحريره مرحبا بها، مرحبا بها الطاكسي الا بغات تشرب الحريره معنا. انتما يا جربوا هاد الطريقه زوينه زوينه. الا شربتوا الحريره تمشاو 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 شي شويه، تمشاو باش هذيك الحريره ما تبقاش تطلع لكم. انا حريره في الشارع، والله الا حريره في الشارع طلعت، يا سلام. مي هي جو كون ولد الشعب. ها هو تيأذن، ها هو تيودن، الله اكبر. ها الفجر تيودن، سمعوا سمعوا، الله اكبر. بغيت نشرب الماء ولكني ما شربتش الماء، ولكني راه شربت الحريره، وراه شربت الحريره. اش بغيت الماء؟ بغينا نشربوا ولكن قال الله اكبر. والله الا قال الله اكبر، قال الله اكبر وانا مازال في الشارع. دابا نمشيو نصليو دابا. سمعوا. رسول الله. يلا كونوا معنا، الله يحفظكم، الله يجازيكم بخير. الاذان عندكم دابا تشربوا الماء، عندكم تشربوا الماء. لا تشربوش دابا الماء، صافي راه ودن. المهمة راه سالات، صافي تسحرنا، قال الله اكبر. الصلايه ديالنا باش نصليو الفجر ديالنا. اكبر، الله اكبر. رب الله لينا وليكم وجميع المسلمين في هذا النهار المبارك. هذه الدعوة لكم نتوما، هي اللي تتفرجوا فينا، هي اللي تتعطيونا اللايكات، هي اللي تتبغيونا من قلبكم. اللهم تعالى يسهل عليكم في هذا النهار، اللهم تعالى يحل عليكم بيبان الخير، اللهم تعالى يسهل على الأمة الإسلامية كاملة. الله يشافي لنا الوالد ديالنا، والله يرحم المرحومة، والله يرحم الناس اللي ماتوا. وتنقول لكم خوكم دريس تيتمنى لكم السعادة والحياة والهنا. خوت، الامطار غزيرة في السويقه ديال الحي حسن. ها انتم تشوفوا قدامكم البطاطا دايره، كاينه اللي زوينة 100، كاينه الصغيرة 60 ريال ديال الصلاح، والفلفله دايرة 10 دراهم. الفلفله دايرة 10 دراهم ديال البيتزا وديال كذا. هانتوما تشوفوا قدامكم، هذا هو اللي تقديت انا. تقديت الليمون، الليمون كاين 100، كاين 120 ديال العصير. هنا الشتيوه تطيح علينا. ماشي لي واس واش هذا. ها الخيرات، ها الخيرات ديال الله. ها انت والشتيوه، ها والشتا الحي الحسني، انا خيرات. ودابا الحوت في الماء، واش الحوت ماشي في الماء؟ راه غادي مع الماء، ولكن هي الحوت فين تيعيش؟ في الماء. اليوم في رمضان الخوت، اليوم 11 ولا 10، ياك؟ اللهم لك الحمد، الحمد لله وشكر الله سبحانه وتعالى بهذه النعمه، بهذه النعمة اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. دابا راه حنا غادي نمشيو نقراو ان شاء الله، نجيبوا المعدل باش هاد العام ان شاء الله يا ونديروا واحد الفيسطه ديالاش الفيسطه، واحد الفيسطه. ايوا راه الشتيوه ديال الله سبحانه وتعالى. وما راه كان عند العبد وما راه قتلنا، ولكن ربي راه فاجاها علينا. اللهم لك الحمد. انا غادي. ها هو مشى. ايوا الا مشى دابا يجي، دابا يجي يا الحبيب، دابا يجي. شي ما جا، ولكن اللي الشتيوه جات. اللهم لك الحمد. التوصيل ديالي خدام تيتصل بالشتاء، الحمد لله والشكر لله. كاع القنوات اللي ما تنشدش غادي نعاود نشدهم ان شاء الله بهذا الخير اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. شوفوا الشتا كي مغمى يا الخوت العزاز الغاليين، شوفوا السحابة كي دايرة خوتي العزاز، وشوفوا القطرة، القطرة كلشي على القطرة. وكي درتو مع القطرة؟ واش نتوما تتقطر عندكم ولا غير انا؟ غير انا رانا غرقت، وعتقونا وعتقونا يا الخوت. ولكن ربي فاجها علينا، ماشي مشكل، الدنيا هانيه من جات من عند الله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد على القطرة. شوفوا القطرة، ايه صابرين وربي يحن. شوفوا الشارع. شوفوا الشارع والماء غادي، الله، والرياح قويه، الله يعطيها لنا على قد النفع. الله الله. دابا اخوتي العزاز مشات العروبيه، نجيب لكم النوار الصفر. عاوش عقلتوا على داك النوار الصفر ولا ما عقلتوش عليه؟ ها هو قدامكم. الله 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 الله. دابا غادي نركب اخوتي العزاز. فين غادي نركب؟ نركب في الطوبيس وغادي نجي للمدينه. انا وصلت اخوتي العزاز، انا كنقول لكم bye bye. الله، انا جيت، اللي جا مرحبا به. إيه، مشينا نشوفوا الزرع ديالنا. الزرع ديالنا فين كاين؟ ها الزرع ديالنا، راني ساكن في الفيلا وني تنطلع على الزرع ديالي وتنطلع على البحر، هو البحر وراني جاي. وما نساوش العلم ديالنا، العلم ديالنا الله يخليه لينا ديما الفوق الفوق، ديما مرفوع.